اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قصتنا اليوم بعنوان جحا وحماره والمرآة والباب العجيب في دولة المغرب العجيبة. عمل إعجاب للقصة لا يكلفك شيئا، ولكنه يساعدنا على تطوير القناة. بالنسبة لأصدقائنا الأعزاء الذين طلبوا ذكر أسمائهم واسم بلدهم في تعليقات القصة السابقة، سوف يتم ذكرها في نهاية القصة، فقط اكتب اسمك واسم البلد في تعليق. كان يا ما كان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان، ولا يحلو الكلام إلا بذكر الرحمن، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام. كان جحا يعيش حياة بسيطة في قريته الصغيرة في المشرق العربي، يملك حمارا وفيا يسير معه في كل مكان. وفي يوم من الأيام سمع جحا قصصا عن المغرب، تلك البلاد البعيدة التي تحكى عنها الحكايات الغريبة. قرر جحا أن يقوم برحلة إلى المغرب ليستكشف الأسواق الزاخرة ويزور المدن القديمة ويعيش مغامرات جديدة لم يعشها من قبل. استعد جحا وحماره للسفر، وحمل جحا القليل من الزاد، وبدأ رحلته عبر الصحراء والجبال والوديان، حتى وصل أخيرا إلى مدينة مراكش الشهيرة. عندما دخل جحا سوق مراكش كان المكان يعج بالناس والأصوات والألوان. الباعات ينادون على بضاعتهم، والعطارون يملؤون الهواء برائحة التوابل، والحرفيون يعملون بإتقان على قطعهم الفنية. كان المشهد ساحرا، ولكن كعادته كان جحا أكثر اهتماما بما يمكن أن يكون مغامرة أو موقفا طريفا. بينما كان يسير بين الأزقة لمح بائع سجاد يتحدث بحماسة إلى مجموعة من الزبائن. اقترب جحا ووقف يستمع لبائع السجاد وهو يقول: هذا السجاد المغربي ليس كأي سجاد، إنه سجاد سحري يمكنه أن يطير ويحملك إلى أي مكان في العالم. ضحك جحا في نفسه وقال: سجاد طائر، هذا ما أحتاج إليه، سيوفر علي الكثير من الجهد في السفر. تقدم جحا نحو البائع وسأله: كم ثمن هذا السجاد السحري؟ ابتسم البائع وقال: إنه غالي الثمن، لكنه يستحق كل درهم، ب30 قطعة ذهبية سيكون لك. فكر جحا قليلا ثم قال: لا أملك 30 قطعة ذهبية، لكن لدي هذا الحمار الذكي، هل تقبله كتعويض؟ نظر البائع إلى الحمار ثم قال: حسنا، سأقبل الحمار كجزء من الثمن، لكنك ستدفع لي 10 قطع ذهبية أخرى. هكذا تمت الصفقة. ترك جحا حماره مع البائع وأخذ السجاد السحري، جلس عليه وبدأ يتمتم بعبارات ليتأكد مما إذا كان سيطير حقا. لكن بعد دقائق من الانتظار ظل السجاد ثابتا على الأرض. ضحك جحا وقال: أظن أن السحر يحتاج إلى مزيد من التدريبات، وقرر أن يتابع رحلته على قدميه، تاركا البائع وحماره خلفه. بعد أيام من التجول في مراكش قرر جحا أن يستكشف المناطق الجبلية في الأطلس الكبير. سمع قصصا عن كنوز مخفية في المغارات العميقة، وعن مخلوقات أسطورية تسكن تلك الجبال. بطبيعته الفضولية لم يكن يستطيع مقاومة مثل هذه القصص. بدأ جحا رحلته إلى جبال الأطلس وهو يحلم بالعثور على كنز أسطوري. تسلق الجبال الوعرة وسار بين الأشجار الكثيفة، بينما كان يبحث عن المغارة التي يقال إنها تحتوي على الكنوز. ظهر فجأة رجل عجوز يرتدي جلبابا أبيض. قال له الرجل: أيها الغريب،
إلى أين تذهب؟ رد جحا: أبحث عن كنز في هذه الجبال، فهل تعرف طريق المغارة؟ ابتسم الرجل العجوز وقال: نعم، المغارة ليست بعيدة، ولكنها مسكونة بروح قديمة تحرس الكنز. لن تتمكن من الدخول إلا إذا كنت صافي النية وقوي الشجاعة. أجاب جحا بثقة: أنا دائما صافي النية وشجاع بما يكفي. أرشد الرجل العجوز جحا إلى المغارة، وحذره من المخاطر التي قد يواجهها هناك. عندما وصل جحا إلى مدخل المغارة، كان الظلام يسيطر على المكان والهواء باردا، لكنه لم يتراجع. دخل جحا المغارة بحذر، وكانت الخطوات تصدر أصداء غريبة. بعد وقت قصير من السير داخل المغارة، ظهر أمامه صندوق كبير مصنوع من الذهب، ويبدو أنه الكنز الذي يبحث عنه. لكن قبل أن يقترب منه، سمع صوتا عميقا يقول: من يجرؤ على دخول مغارتي؟ توقف جحا وقال بابتسامة: أنا جحا، جئت لألقي نظرة فقط. سمعت عن كنزك، وأردت أن أرى إن كان يستحق كل هذه السمعة. ظهر مخلوق كبير مغطى بالظل أمامه، وقال: هذا الكنز ليس لمن يبحث عن الذهب فقط، بل لمن يمتلك الحكمة. هل أنت حكيم بما يكفي لتحصل عليه؟ فكر جحا قليلا ثم قال: أحيانا أكون حكيما، وأحيانا أكون أحمق، وهذا يعتمد على الموقف. ضحك المخلوق وقال: أنت صادق، الحقيقة هي أنك قد وجدت الكنز بالفعل، لأن الحكمة ليست في الذهب بل في المعرفة. ابتسم جحا وقال: إذن يمكنني الذهاب دون الكنز. أجاب المخلوق: نعم، ولكنك ستأخذ معك درسا يفوق قيمة الذهب. ترك جحا المغارة فارغ اليدين، لكنه شعر بأنه قد تعلم درسا قيما عن الحياة. بعد مغامراته في مراكش وجبال الأطلس، قرر جحا أن يتوجه إلى مدينة فاس، المدينة التاريخية العريقة. كانت فاس معروفة بعلمائها وفنانيها، وكان جحا يتوق للتعرف على علمائها وحكمائها. عندما وصل جحا إلى فاس، وجد المدينة مزدحمة بالناس الذين يرتدون أفضل ملابسهم، حيث كانت هناك احتفالات كبيرة بمناسبة مهرجان سنوي. انبهر جحا بجمال المدينة ومعالمها المعمارية الفريدة، وخاصة المدارس القديمة والأسواق الزاخرة بالسلع. بينما كان يتجول في أحد الأسواق، التقى بجماعة من الفلاسفة يجلسون في حلقة نقاش، يتبادلون الأفكار عن الحياة والوجود. اقترب منهم جحا وجلس بالقرب منهم يستمع. قال أحد الفلاسفة: الإنسان كالماء، يتشكل بحسب الإناء الذي يوضع فيه. أضاف آخر: لكن ألا يمكن للماء أن يغير شكل الإناء إذا كان قويا بما يكفي؟ لم يستطع جحا البقاء صامتا، فقال: قد يكون الماء كالإنسان، ولكن إذا كان الماء لا يغلي إلا عند درجة حرارة معينة، فهل يعني ذلك أن الإنسان لا يستطيع التغيير إلا عندما تصل حياته إلى الغليان؟ ضحك الفلاسفة، وقال أحدهم: أنت رجل ذكي يا سيدي، ما اسمك؟ رد جحا بفخر: أنا جحا، الذي يتعلم من كل موقف، سواء كان بسيطا أو معقدا. أعجب الفلاسفة بحكمة جحا وروح الدعابة التي يتمتع بها، ودعوه إلى الانضمام إليهم في حلقاتهم الفلسفية. وهكذا قضى جحا أياما رائعة في فاس، يتبادل الأفكار مع الفلاسفة والعلماء، ويتعلم منهم دروسا جديدة. في هذه الأثناء كان حمار جحا يمر بمغامراته الخاصة. بعد أن تركه جحا مع بائع السجاد في مراكش، حاول الحمار الهروب من السوق، ولكنه وجد نفسه يتورط في مشكلة غير متوقعة
تم القبض على الحمار من قبل أحد المسؤولين الذين اعتقدوا أنه حمار مسروق، وتم نقله إلى إسطبل الحيوانات المفقودة في المدينة. هناك كان الحمار يفكر في جحا ويتساءل إن كان سيده سيعود لإنقاذه. وفي إحدى الليالي تمكن الحمار بذكائه من فتح البوابة وهرب من الإسطبل ليعود إلى جحا. بعد أيام من الجري والتجوال في الشوارع، وصل الحمار إلى مدينة فاس، وفي لحظة مؤثرة كان جحا جالسا مع الفلاسفة عندما سمع صوت حماره المألوف. التفت ليجد حماره عائدا نحوه مملوءا بالسعادة والوفاء. نهض جحا وضحك وقال: ها هو صديقي الحقيقي الذي لا يمكن استبداله بسجاد سحري. ضحك الفلاسفة وقال أحدهم: يبدو أن هذا الحمار ذكي بما يكفي ليكون فيلسوفا أيضا. بعد أن عاد الحمار إلى جحا، قرر الاثنان أن يخوضا مغامرة جديدة. سمع جحا قصصا عن صحراء المغرب الشاسعة وعن مدينة أسطورية مفقودة تسمى مدينة الذهب. قال البعض إنها مختبئة في عمق الرمال، وإنها مليئة بالكنوز التي لم يرها أحد من قبل. انطلق جحا وحماره في رحلة طويلة عبر الصحراء. كانت الشمس حارقة والرمال تنتهي، ولكن جحا كان مصرا على الوصول إلى المدينة المفقودة. وبينما كانا يسيران، صادفا قافلة من الرحالة الذين كانوا يسعون أيضا للعثور على مدينة الذهب. انضم جحا إلى القافلة، وخلال الرحلة سمع الكثير من القصص عن الصحراء ومخلوقاتها الغريبة. قيل إن الرمال تتحرك في الليل، وإن هناك حيوانات صحراوية لا تظهر إلا عندما يسود الظلام. بعد أسابيع من التجول، وصلت القافلة إلى واحة صغيرة، وهناك بينما كان الجميع يستريح، قال أحد الرحالة: سمعت عن رجل يدعى جحا، يقال إنه حكيم مجنون، أتعرفونه؟ ضحك جحا وقال: أنا جحا، وسأخبركم قصة قد تضحككم أكثر مما توقعتم. وبينما كان جحا يروي إحدى قصصه الطريفة، انطلقت القافلة في موجة من الضحك، ليكون جحا مرة أخرى هو سيد المواقف الطريفة والمغامرات الغريبة. بعد مغامرات لا تحصى في المغرب، عاد جحا وحماره إلى قريته الأصلية. كانت رحلتهما مليئة بالتجارب المثيرة والدروس التي لا تنسى. أدرك جحا أن العالم مليء بالحكمة والمفاجآت، وأن الحماقات أحيانا هي التي تقودنا إلى أعظم الحكم. كلما سئل جحا عن رحلته إلى المغرب، كان يجيب بابتسامة: المغرب مكان ساحر، ولكن كنوزه الحقيقية ليست الذهب أو الكنوز المفقودة، إنها الحكمة التي تجدها في كل زاوية، وفي كل قصة تحكى، وفي كل مغامرة تعيشها. بعد عودته من الصحراء، استمر جحا في استكشاف المغرب، حيث قرر زيارة مدينة مكناس. سمع أن حاكمها رجل عجيب الأطوار، مشهور بقراراته الغريبة ونزواته غير المتوقعة. كان هذا الحاكم يعرف بالعدل في أوقات، وبالغرام في أوقات أخرى. وجحا بطبيعته الفضولية لم يستطع مقاومة زيارة قصره. وصل جحا إلى مكناس، وسمع أن الحاكم يعقد جلسات استماع علنية للمواطنين في ساحة القصر. قرر جحا أن يحضر هذه الجلسة ليرى كيف يدير الحاكم شؤون مدينته. في اليوم المحدد، جلس جحا بين الناس وهم يراقبون الحاكم على عرشه، وهو يستمع إلى مشاكلهم. كان الحاكم طويل القامة، ذو لحية كثيفة، ويرتدي زيا مهيبا، ولكن تصرفاته كانت غريبة. كان يضحك في أوقات غير مناسبة، ويقفز من مكانه بين الحين والآخر. اقترب رجل عجوز من الحاكم وقال: يا مولاي،
أرجوك أن تنصفني، لقد سرق جاري قطعة أرضي. ابتسم الحاكم ثم قال للرجل العجوز: هل لديك حمار؟ تفاجأ الرجل بالسؤال وقال: نعم، لدي حمار، ولكنه لا علاقة له بالأرض المسروقة. ضحك الحاكم وقال: إذن اذهب وأحضر الحمار ليقرر لنا من هو صاحب الحق. اندهش الجميع من غرابة الحكم، ولكنهم التزموا الصمت. عاد الرجل العجوز بحماره، وكان الجميع ينتظرون بفارغ الصبر قرار الحاكم. في تلك اللحظة لم يتمالك جحا نفسه من الضحك بصوت عال وقال: إن كان الحمار سيقرر، فربما يجب أن أجلب حماري أيضا ليشارك في هذا الحكم. نظر الحاكم إلى جحا بدهشة، ثم ضحك ضحكة عميقة وقال: أنت رجل ذكي يا جحا، يبدو أن حكمك أفضل من حكم أي حمار. تعال واقترب، فأنت ضيف الليلة. قضى جحا تلك الليلة في قصر الحاكم، وتبادل الحديث والقصص حتى طلوع الفجر. أدرك جحا أن الحاكم العجيب كان أكثر حكمة مما يبدو، وأنه كان يستخدم الغرابة لاختبار صبر الناس وفهمهم للعدالة. بعد مغامراته العديدة في المغرب، قرر جحا زيارة مدينة طنجة التي تقع على سواحل البحر المتوسط، وتعرف بكونها مدينة التقاء الثقافات والحكايات الغامضة. حين وصل جحا إلى المدينة، سمع عن سوق عجيب يقال إنه يظهر مرة في كل 100 عام، ويسمى غكوسوق الأوهام. يحكى أن كل شيء في هذا السوق ليس كما يبدو، وأن كل بضاعة تباع فيه تحمل سرا أو خدعة. بالطبع لم يستطع جحا مقاومة الفضول، وقرر بحث عن هذا السوق الغريب. بينما كان يتجول في شوارع طنجة القديمة، لمح بابة قديمة مهجورة، ومن خلفها أضواء خافتة وأصوات عجيبة تنبعث. تقدم جحا نحو الباب، وما أن دخل حتى وجد نفسه وسط سوق لم ير مثله من قبل. الألوان متغيرة، والأصوات مختلطة، وكل شيء يبدو كأنه ينبض بالحياة. البائعون يعرضون بضائع غير معلوفة، وصياحات مليئة بالوعود الغريبة. تقدم جحا نحو بائع يعرض مرآة كبيرة ولامعة. قال البائع: هذه ليست مرآة عادية، إنها مرآة الحقيقة، ما أن تنظر فيها حتى ترى حقيقتك كما هي بدون زيف أو خداع. فكر جحا وقال: ربما حان الوقت لأرى نفسي على حقيقتها. دفع للبائع بعض الدراهم، ونظرا في المرآة، ولكنه لم ير نفسه كما توقع. بدلا من صورته، رأى صورة رجل عجوز يجلس في زاوية مظلمة من سوق آخر، ويظهر عليه الحزن. تعجب جحا وسأل البائع: ما هذه الصورة؟ ذا ليس أنا. أجاب البائع بابتسامة غامضة: إنها جزء من مستقبلك المحتمل، حيث قد تصبح مثل هذا الرجل إذا لم تفهم الدرس. فكر جحا مليا، ثم قال: ربما علي أن أتعلم أكثر عن الحياة قبل أن أسعى لرؤية الحقيقة المطلقة. أعاد المراءة إلى البائع، وواصل جحا جولته في السوق حتى وصل إلى بائع آخر يعرض صناديق صغيرة. قال البائع: في كل صندوق من هذه الصناديق سر، أحدها يحتوي على مفتاح الحظ، وآخرها يحتوي على مفتاح التعاسة. يمكنك اختيار صندوق واحد فقط. تأمل جحا في الصناديق، وكلها تظهر متشابهة. فكر ثم قال: إن كان الحظ أو التعاسة مجرد صدف، فلماذا أضع حياتي في يد صندوق؟ ثم ضحك وقال للبائع: سأصنع حظي بيدي، وأترك الصناديق لك. ابتسم البائع وقال: لقد اخترت الصواب يا جحا، الحكمة في صنع الحظ لا في انتظاره. مع نهاية جولته في سوق الأوهام، أدرك جحا
أن الحياة مليئة بالأسرار، وأن الحقيقة ليست دائما فيما نراه بالعين بل فيما نفهمه بالعقل والقلب. غادر السوق وهو يحمل في قلبه درسا جديدا عن الحظ والحقيقة. بعد تجربته الغريبة في سوق الأوهام، قرر جحا التوجه نحو الشمال حيث تقع مدينة شفشاون، المدينة الزرقاء الساحرة. كانت شفشاون معروفة بهدوئها وطبيعتها الخلابة، ولكن جحا سمع عن لغز قديم يدور حول هذه المدينة، لغز لم يستطع أحد حله لقرون. كان يقال إن هناك بابا مخفيا في أحد أزقة المدينة الضيقة، وإذا تمكن المرء من العثور عليه وفتحه فإنه سيدخل إلى عالم مليء بالمعجزات والأسرار. بالطبع لم يستطع جحا مقاومة هذه القصة، وقرر البحث عن الباب الغامض. وصل جحا إلى شفشاون وتوجه مباشرة نحو الأزقة الضيقة يسأل الناس عن الباب المخفي، لكنهم كانوا يبتسمون بخبث ويقولون: إذا كنت تبحث عن الباب فهو سيجدك. استمر جحا في التجول حتى غابت الشمس ولم يجد أي أثر للباب. جلس على أحد السلالم وهو يفكر: ربما هذا الباب ليس حقيقيا، أو ربما هو مجرد قصة لإثارة الفضول. لكن في تلك اللحظة لاحظ ظلا على الحائط القريب منه يتغير بفعل ضوء القمر. نهض جحا وتقدم نحو الحائط، وما إن اقترب حتى اكتشف أن الحائط كان يخفي بابا صغيرا لم يره من قبل. دفع جحا الباب وفتحه بهدوء غريب. دخل إلى غرفة صغيرة مضاءة بالشمع، وفي وسط الغرفة كانت هناك طاولة عليها كتاب قديم. اقترب جحا من الكتاب، وعندما فتحه وجد عبارة مكتوبة: الكنز الحقيقي هو الحكمة، والسؤال الحقيقي هو ماذا ستفعل بهذه الحكمة؟ ضحك جحا وقال: لقد مررت بالكثير من المغامرات لأدرك هذا الدرس. خرج جحا من الغرفة وهو يشعر بالرضا. أدرك أن الألغاز ليست دائما حول الكنوز المادية، بل حول اكتشاف النفس وفهم الحياة بعمق. غادر شفشاون وهو يحمل في قلبه هدوء المدينة الزرقاء وحكمة جديدة عن قيمة المعرفة. بعد مغامراته في المدينة الزرقاء، سمع جحا قصة جديدة عن قلعة مهجورة تقع في أعماق الريف المغربي. كانت القلعة محاطة بأساطير تتحدث عن كنز مخبأ في أنفاقها، ولكن الحكايات تقول إن القلعة مسكونة بالأرواح، وأن كل من حاول دخولها لم يعد أبدا. بالنسبة لجحا كانت هذه مجرد مغامرة جديدة تستحق الاستكشاف. قرر جحا الانطلاق إلى القلعة مع حماره الوفي، وبينما كان يسيران عبر الغابات والسهول، كان جحا يتأمل في القصص التي سمعها عن القلعة، وقال مبتسما: إن كانت هناك أرواح حقا فربما يمكنني إقناعها بمساعدتي بدلا من تخويفي. عندما وصل جحا إلى القلعة كانت تبدو مهجورة تماما كما وصفها الناس. كانت جدرانها متهالكة وأبوابها تصدر أصواتا مخيفة مع كل هبة ريح. دخل جحا القلعة بحذر مستعينا بمصباح صغير أضاء له طريقه عبر الممرات المظلمة. وبينما كان يتجول في القلعة سمع صوتا غريبا يتردد في الأرجاء، وكأنه همس يأتي من جدران القلعة نفسها. توقف جحا وقال بصوت عال: من هناك؟ إذا كنتم تبحثون عن صديق فأنا هنا، وإذا كنتم تبحثون عن مغامر شجاع فلا حاجة لتخويفه، يمكننا التحدث بهدوء. وفجأة ظهر أمامه شبح بملامح ضبابية وعيون مضيئة. نظر الشبح إلى جحا وقال: من أنت الذي تجرؤ على قلعتنا؟ ابتسم جحا وقال: أنا جحا،
مغامر ومحب للاستكشاف. سمعت عن كنز هنا، فقلت لعلي أكتشفه وأعيده إلى أصحابه، أو على الأقل أحصل على قصة جيدة لأرويها. تردد الشبح قليلا، ثم ضحك ضحكة غريبة وقال: أنت مختلف عن الآخرين، لم تأت بدافع الطمع بل بدافع الفضول. حسنا، سأساعدك على كشف سر هذه القلعة، ولكن عليك أن تحل لغزا أولا. وافق جحا على الفور وقال: أحب الألغاز، وما دمت سأحل واحدا فلا بأس. قال الشبح: اللغز هو ما الذي لا يمكن رؤيته، ولكنه يوجه كل خطوة نخطوها. فكر جحا قليلا ثم ابتسم وقال: أظن أن الإجابة هي العقل، فهو ما يوجه خطواتنا دون أن نراه. ابتسم الشبح وقال: أحسنت يا جحا، العقل هو أعظم كنز نمتلكه، والآن سأريك مكان الكنز الذي تبحث عنه. قاد الشبح جحا عبر ممر سري تحت الأرض حتى وصلوا إلى غرفة صغيرة مظلمة. في وسط الغرفة كان هناك صندوق قديم. قال الشبح: هذا هو الكنز الذي يبحث عنه الجميع، ولكن قليلون من يستحقونه. فتح جحا الصندوق ببطء ليجد داخله كتبا قديمة وحكما مكتوبة بلغات مختلفة. أدرك جحا حينئذ إن الكنز لم يكن ذهبا أو جواهر، بل كان حكمة ومعرفة ثمينة. شكر جحا الشبح على مساعدته وقال: يبدو أن كل مغامرة أخوضها تنتهي بحكمة جديدة، وهذا أفضل من أي ذهب. غادر جحا القلعة وهو يحمل في قلبه تلك المعرفة الجديدة. أدرك أن العالم مليء بالأسرار، ولكن أغلى الكنوز ليست مخبأة في الأرض، بل في العقول والقلوب. بعد سنوات من المغامرات والتجوال في المغرب، قرر جحا أن يعود إلى قريته الصغيرة في المشرق. شعر أن الوقت قد حان ليستريح قليلا ويشارك قصصه مع أهل قريته. وعندما وصل إلى القرية، استقبله أهلها بالترحيب والحفاوة، فقد سمعوا عن مغامراته في المغرب وكانوا متشوقين لسماع التفاصيل. جمع جحا أهل القرية في الساحة الكبيرة وبدأ يسرد لهم قصصا. تحدث عن سوق مراكش العجيب، وعن مغامراته في جبال الأطلس، وعن الحكماء والفلاسفة في فاس، وعن اللغز في شفشاون، وحتى عن الأرواح في القلعة المهجورة. كان الناس يستمعون بإنصات وضحك، يتعلمون من حكمته ويمرحون مع طرافته. وعندما انتهى من قصصه قال لهم: أتعلمون، ربما تكونون قد سمعتم عن الذهب والكنوز، ولكن أعظم ما وجدت في رحلتي هو الحكمة التي تأتي من التجربة. وأهم ما تعلمته هو أن السعادة ليست فيما نملكه، بل فيما نعيشه ونفهمه. ضحك الناس وصفقوا لجحا، وأصبح يعرف في القرية بحكيم المغامرات. وعاش جحا أيامه بعد ذلك بسعادة ورضا، يشارك الجميع قصصه، ويظل دائما يبحث عن المغامرة القادمة حتى لو كانت داخل نفسه. كانت رحلته إلى المغرب مليئة بالتجارب والدروس، وأصبحت قصصه تروى لأجيال وأجيال، لتظل مغامرات جحا وحماره خالدة في ذاكرة الجميع. أشكركم جزيل الشكر على وقتكم الثمين ومتابعتكم الطيبة، وعلى حسن الاستماع. أتمنى أن يكون يومكم مليئا بالسعادة والتوفيق، وأن يحمل لكم كل الخير والنجاح فيما تقومون به. في قديم الزمان كان هناك قاض حكيم يعرف بعدله وحكمته في مدينة صغيرة. اشتهر هذا القاضي بقدرته الفريدة على حل القضايا المعقدة
وكشف الجرائم الغامضة. ذات يوم دخل عليه رجل فقير يشكو من سرقة كيس مملوء بالذهب قد ادخره لسنوات. جلس الرجل أمام القاضي وقص عليه قصته قائلا: إنه أخفى الكيس في قبو منزله، لكنه فوجئ باختفائه في الصباح، وبعد التحقيق اشتبه ب5 رجال كانوا يترددون على بيته لأغراض مختلفة. استدعى القاضي ال5 إلى المحكمة، وكان كل واحد منهم يدعي براءته. نظر القاضي إلى الرجال ال5 ثم طلب من الحرس تفتيش منازلهم، لكن لم يعثر على أي أثر للذهب. شعر القاضي بأن الجريمة أعقد مما تبدو عليه، فبدأ في وضع خطة ذكية للكشف عن السارق. استدعى القاضي الحرس مجددا وأمرهم بجمع الحطب وإشعال النار في ساحة المحكمة. أبدى الرجال دهشتهم من تصرف القاضي الغريب، لكنه طلب منهم الانتظار حتى يشرح لهم السبب. ثم أمر بإحضار 5 عصي متساوية الطول ووزعها على الرجال قائلا: إن هذه العصي سحرية، وإن العصا التي تطول عند إشعال النار بجانبها تعود للسارق. بدأ القاضي يراقب الرجال بعناية أثناء حديثه عن خصائص العصي السحرية، فرأى القلق يظهر على وجه أحدهم. جلس القاضي بالقرب من النار وطلب من الرجال الجلوس حوله، ثم بدأ يسأل كل واحد منهم عن تحركاته ليلة السرقة. كان الجميع يقدم إجابات متشابهة، لكن القاضي لاحظ أن أحد الرجال يتجنب النظر في عينيه. بعد انتهاء الاستجواب الأول، طلب القاضي من كل رجل أن يضع عصاه بجانبه وينتظر حتى تنتهي التجربة. ثم خرج القاضي لبعض الوقت، وعاد ليجد أحد الرجال يتحسس عصاه مرارا وتكرارا. أمر القاضي الرجال بوضع العصي على طاولة واحدة، وبدأ بفحصها واحدة تلو الأخرى. لاحظ أن عصا الرجل القلق قد قصت قليلا من الأمام، ما يعني أنه كان يخشى أن تطول، فقام بقصها لطمأنة نفسه. لكن القاضي لم يعلن قراره بعد، بل طلب من الرجال العودة في اليوم التالي معهم العصي نفسها. وبينما هم يغادرون، ترك القاضي حارسا خفيا يراقب تحركاتهم. في صباح اليوم التالي عاد الرجال بالعصي، ولكن القاضي لاحظ أن الرجل المشتبه به بدأ أكثر ارتباكا. قرر القاضي استجواب الرجل مرة أخرى بمزيد من الأسئلة التفصيلية، وأصر على أن يشرح كيف قضى وقته ليلة الحادثة بدقة. بدأ الرجل يتلعثم في حديثه، مما دفع القاضي إلى زيادة الضغط عليه بأسئلة أكثر دقة. ثم سأل الحاضرين عما إذا كان أحد قد رأى شيئا مريبا في تصرفاته. طلب القاضي من الرجال أن يتعاونوا في إعادة تمثيل الأحداث، فوافقوا جميعا، لكن السارق كان يتهرب من المشهد الذي يخصه. هنا طلب القاضي تفتيشا جديدا في مواقع مختلفة، بما في ذلك أماكن كان يعتقد أن السارق قد أخفى فيها المسروقات مؤقتا. في أثناء التفتيش اكتشف الحراس قطعة من القماش مشابهة للكيس المسروق مدفونة في حديقة أحد المتهمين، مما زاد من الشكوك حوله. ومع ذلك أصر القاضي على التماهل وعدم إصدار حكم نهائي حتى يحصل على دليل قاطع. فكر في خطة أخرى، حيث طلب من كل واحد من الرجال أن يكتب قصة مختصرة عن يوم السرقة. أثناء قراءة القصص لاحظ القاضي أن أحد الرجال كتب وصفا دقيقا لمكان تخزين الكيس، رغم أنه لم يذكر ذلك سابقا في التحقيقات، مما أثار الريبات. واجه القاضي الرجل بهذه المعلومة، لكنه أنكر معرفته بالموقع. فطلب القاضي من الحراس مراقبته ليلا لمعرفة إن كان سيحاول استعادة المسروقات تحت جنح الظلام. لاحظ الحراس أن الرجل خرج متسللا إلى الحديقة،
حيث عثر على قطعة القماش، وبدأ في الحفر ليكتشفوا لاحقا وجود كيس مشابه لما وصفه الرجل الفقير. ومع ذلك بقي القاضي صامتا ولم يعلن حكمه على الفور. قرر استدعاء الرجال مجددا لإجراء اختبار أخير، حيث طلب منهم جميعا لمس الكيس الذي عثر عليه ليحدد من يشعر بالتوتر أثناء ذلك. لاحظ القاضي أن الرجل الذي اشتبه به سابقا كان يتجنب لمس الكيس متذرعا بالخوف من أن يكون ملعونا، لكن القاضي بحكمته لم يقتنع بهذه الحجة، واستمر في تحليل تصرفات المتهمين حتى يثبت السرقة بالدليل القاطع. وهكذا استمر التحقيق، بينما كانت أعين الجميع تترقب الحكم النهائي الذي لم يعلن بعده. رغم الشكوك التي ساورت القاضي حول أحد الرجال، قرر تأجيل القضية لبعض الوقت. كان يعلم أن الاستعجال في إصدار الحكم قد يؤدي إلى ظلم الأبرياء أو إفلات السارق الحقيقي. جلس القاضي في مجلسه الخاص وأخذ يفكر مليا في خطة جديدة للإيقاع بالسارق دون أن يترك له فرصة للهروب أو إنكار التهمة. صدر أوامره بإبقاء الرجال الخمسة قيد المراقبة الصارمة، وطلب من الحراس متابعة تحركاتهم ليلا ونهارا دون علمهم. في الوقت نفسه طلب من الرجل الفقير أن يحتفظ بتفاصيل إضافية عن الكيس المسروق، مثل وزنه ولونه وشكله الدقيق. أدرك القاضي أن السارق قد يشعر بالأمان إذا ظن أن القضية قد أهملت، لذلك نشر إشاعة بأن التحقيقات أغلقت مؤقتا لعدم وجود أدلة كافية. شعر الرجال بالارتياح الظاهري، لكن القاضي لاحظ أن أحدهم بدا وكأنه يخطط لأمر ما. في اليوم التالي استدعى القاضي الرجال إلى المحكمة بحجة أنه يريد إنهاء القضية سريعا. طلب من كل واحد منهم أن يقسم على براءته أمام الناس، وأثناء أداء القسم راقب تعبيراتهم بدقة. أمر القاضي بجمع أيديهم على كتاب الله، لكنه أضاف أنه سيتم اختبار صدقهم باستخدام ميزان خاص ادعى أنه يكشف الكذب. أثار ذلك خوف أحد الرجال الذي حاول المماطلة، مما زاد الشكوك حوله. بعد انتهاء القسم أعلن القاضي أنه سيعيد تفتيش منازل المتهمين بحضورهم هذه المرة، وطلب منهم مرافقة الحراس أثناء التفتيش. أثناء التفتيش لاحظ الحراس أن أحد المتهمين كان يحاول منعهم من الدخول إلى غرفة معينة في بيته. أصر القاضي على الدخول، لكنه لم يجد شيئا مريبا داخل الغرفة، ومع ذلك لاحظ نافذة مفتوحة تطل على بئر قديم في الفناء الخلفي. طلب القاضي تفتيش البئر، لكن الرجل احتج بأن البئر مليء بالماء القذر ولا يمكن البحث فيه. لم يعر القاضي اعتراض الرجل اهتماما، وأمر الحراس بإنزال حبل وسلة للبحث في قاع البئر. وبعد محاولات عديدة عثروا على قطعة قماش مطابقة للوصف الذي قدمه صاحب الكيس المسروق. رغم هذا الاكتشاف لم يعلن القاضي التهمة بعد، وبدلا من ذلك أشار إلى أنه يحتاج إلى مزيد من الأدلة. قرر القاضي نصب كمين محكم لمعرفة ما إذا كان السارق سيحاول استعادة بقية المسروقات أو التخلص من أي دليل آخر. قام القاضي بإخفاء الحراس حول بيت الرجل المشتبه به، وطلب منهم مراقبته طوال الليل. ومع حلول الظلام شاهدوا الرجل وهو يخرج خلسة حاملا كيسا صغيرا. تبعه الحراس حتى دخل غابة قريبة، وهناك بدأ بالحفر تحت جذع شجرة قديمة. اقترب الحراس بهدوء وقبضوا عليه متلبسا، لكنهم لم يعلنوا عن ذلك، بل نقلوه إلى القاضي سرا. أمر القاضي بإبقائه قيد الحبس المؤقت، وأعلن في اليوم التالي أمام الناس، أن القضية ما زالت مفتوحة، مما جعل بقية الرجال
يشعرون بالقلق من احتمال كشف المزيد من الأدلة. في هذه الأثناء طلب القاضي من السجين الاعتراف، لكنه ظل صامتا، فقرر القاضي استدعاء الرجال الأربعة الآخرين مجددا لمعرفة إن كان أحدهم سيتورط بالخطأ في حديثه. أعد القاضي غرفة خاصة للقاء المتهمين، وزرع فيها مرآة ذات وجه واحد ليتمكن من مراقبة تعابيرهم دون علمهم. لاحظ أن أحد الرجال بدأ يظهر قلقا شديدا عندما طرحت أسئلة عن مكان الذهب. أمر القاضي بتفتيش المكان الذي كان الرجل القلق يتردد عليه باستمرار، لكن لم يعثر على شيء. ومع ذلك لاحظ القاضي أن إحدى القطع في أثاث المنزل كانت حديثة الطلاء. طلب القاضي تفكيك القطعة ليعثر بداخلها على أجزاء من الذهب المختفي، مما عزز شكوكه بأن السارق ربما ليس فردا واحدا بل عدة أشخاص متواطئون. رغم ذلك لم يعلن القاضي قراره النهائي، بل استمر في دراسة سلوك المتهمين حتى يجد وسيلة للكشف عن الحقيقة كاملة. وفي اليوم التالي طلب القاضي إجراء اختبار جديد، حيث أحضر أوراقا بيضاء، وطلب من كل رجل أن يرسم شكل الكيس المسروق. كما يتذكره، لاحظ القاضي أن إحدى الرسومات كانت قريبة جدا من وصف الكيس الأصلي، لكنه لم يواجه صاحب الرسم، بل اكتفى بإصدار أمر بمراقبته بشكل مكثف. بعد بضعة أيام قرر القاضي إجراء جلسة استماع مغلقة بحضور الحراس فقط. بدأ بمناقشة التفاصيل الصغيرة التي ذكرها كل رجل في شهادته، ليكتشف تناقضات غريبة في أقوال اثنين منهم. استدعى القاضي الشهود من جيران الرجال المشتبه بهم، وسألهم عن تحركاتهم ليلة السرقة. أشار أحد الجيران إلى أنه رأى أحد المتهمين يحمل شيئا ثقيلا ملفوفا في قماش تحت جنح الظلام. وعندما واجه القاضي الرجل بهذه الشهادة بدا عليه الارتباك، لكنه استمر في إنكار أي تورط. عندها قرر القاضي اتخاذ خطوة أكثر جرأة، فطلب من الحراس أن يضعوا كل رجل في زنزانة منفصلة. وفي الليل أمر القاضي الحراس بتمثيل أصوات همسات بين الزنزانات، ليعتقد كل متهم أن الآخر قد بدأ يعترف. وبالفعل ظهر على أحد الرجال توتر شديد، مما دفعه إلى محاولة طلب الحديث مع القاضي سرا، لكن القاضي لم يتسرع في استجوابه، وبدلا من ذلك جعله ينتظر لساعات طويلة ليزداد قلقه ويشعر بأن الجميع قد انقلب ضده. في الصباح استدعى القاضي الرجال مجددا إلى المحكمة، وأعلن أنه توصل إلى أدلة جديدة، لكنه لم يفصح عنها بعد، ما جعل السارق يشعر بأنه محاصر أكثر فأكثر. وهكذا استمر القاضي في تطوير خططه بحكمة دون أن يصدر حكمه النهائي، منتظرا اللحظة المناسبة للإيقاع بالسارق وكشف الحقيقة كاملة. أمضى القاضي الليالي يفكر في تفاصيل القضية، وكانت الشكوك تزداد لديه أن السارق ليس فردا واحدا بل اثنان من الرجال الخمسة. لاحظ القاضي خلال جلساته المتكررة وجود تلميحات وتناقضات في أقوال رجلين تحديدا، وكان أحدهما يغطي على الآخر. قرر القاضي استخدام هذه التناقضات لصالحه، فطلب عقد جلسة مغلقة بحضور الرجلين المشتبه بهما فقط، وأمر بإبقاء الثلاثة الآخرين خارج القاعة. بدأ القاضي باستجوابهما منفصلين، فلاحظ أن كل منهما كان يحمل الآخر جزءا من المسؤولية بشكل غير مباشر. ابتسم القاضي في سره وأدرك أن الوقت قد حان لتطبيق خطته الأخيرة. استدعى الرجلين معا إلى المحكمة، وأعلن أنه حصل على دليل قاطع ضد أحدهما،
لكنه لن يكشف عنه إلا إذا اعترف أحدهما بالحقيقة وساعد في استرجاع الذهب. هنا شعر الرجلان بالخوف، لكنهما أنكروا التهمة مجددا. أمر القاضي بإعادتهما إلى السجن، وطلب من الحراس أن يسربوا لهما خبرا بأن أحدهما بدأ اعترافا. وبالفعل بدأ أحد الرجلين ينهار تحت الضغط النفسي، وطلب مقابلة القاضي سرا. عندما أحضر أمام القاضي كان مترددا، لكن القاضي أخبره أن من يتعاون أولا سيحصل على تخفيف في العقوبة، مما جعله يعترف بأن شريكه هو الذي خطط للسرقة بينما كان هو السارق. لم يكتف القاضي بهذا الاعتراف، بل طلب من الرجل الأول الإرشاد إلى مكان المسروقات المتبقية، وأرسل الحراس للتأكد من صحة أقواله. بعد العثور على الذهب استدعى القاضي الرجل الآخر وواجهه بالدليل الجديد. أنكر الرجل في البداية، لكن القاضي استخدم اعتراف شريكه ضده، وأخبره أن الاعتراف قد يخفف عنه العقوبة إذا كشف كل التفاصيل. انهار الرجل أخيرا واعترف بكل شيء بما فيه خطتهما لتقسيم الغنيمة وإخفائها في عدة أماكن. رغم الاعترافات، أمر القاضي بإجراء مزيد من التحقيقات لمعرفة ما إذا كان هناك شركاء آخرون متورطون في الجريمة. استدعى القاضي الشهود مجددا وسألهم عن أي تحركات مريبة لاحظوها قبل السرقة وبعدها، لكنه لم يجد دلائل تشير إلى تورط آخرين. وبعد أن تأكد القاضي من أنهما السارقان الوحيدان، بدأ في مراجعة الاعترافات بالكامل للتأكد من عدم وجود تناقضات قد تضعف قضيته. جلس في مجلسه الخاص وكتب ملخصا لتفاصيل القضية، وضح فيه كيف تم تنفيذ السرقة ومن خطط لها ومن نفذها. قرر القاضي استدعاء الرجل الفقير صاحب الذهب، وأخبره بأنه تم العثور على معظم المسروقات، لكنه ما زال بحاجة إلى وقت لاستعادة بقية الذهب والتحقق من كافة الأدلة قبل إصدار الحكم النهائي. في الجلسة التالية واجه القاضي السارقين أمام الناس، وشرح تفاصيل الجريمة وكيف تم كشفهما بذكاء وحيلة دون اللجوء إلى العنف أو التعذيب. اعترف الرجلان مجددا أمام الجماعة، مما زاد من ثقة أهل المدينة بعدالة القاضي. أمر القاضي بإعادة بقية الذهب إلى صاحبه، لكنه طلب منه البقاء حذرا في المستقبل واتخاذ إجراءات أفضل لحماية ممتلكاته. في الوقت النفس بدأ القاضي يفكر في العقوبة المناسبة للسارقين بما يتفق مع القانون وبما يظهر عدالة حكمه أمام الجماعة. أمر القاضي بإبقاء الرجلين في الحبس حتى يصدر قراره النهائي، لكنه لم يعلن بعد نوع العقوبة، مما جعل الجميع يترقب الجلسة القادمة بحذر وفضول. في الأيام التالية طلب القاضي الاستماع إلى أهالي المدينة لمعرفة آرائهم حول القضية والعقوبة المتوقعة. أدرك أن الناس يرغبون في تحقيق العدالة دون ظلم، فأخذ آرائهم بعين الاعتبار بينما استمر في تحليل كل تفاصيل الجريمة. ورغم أن القضية كانت على وشك الإغلاق، ظل القاضي يطرح تساؤلات إضافية حول كيفية تمكن الرجلين من التخطيط والتنفيذ دون أن يلاحظه من أحد، مما جعله يشتبه في وجود شخص آخر ساعدهما ولم ينكشف بعد. لذلك قرر القاضي الاستمرار في التحقيق وراء أي خيوط إضافية قد تؤدي إلى متورطين آخرين أو إلى المسروقات التي لم تم العثور عليها بعد. وفي الوقت نفسه ظل الرجلان في السجن، وكل منهما يأمل في أن يكون الحكم أقل قسوة عليه. بينما واصل القاضي التخطيط لخطوته التالية لضمان العدالة، هكذا استمرت القضية في جذب انتباه الناس، والجميع يترقب اللحظة التي سيعلن فيها القاضي حكمه النهائي.
وسط تساؤلات عما إذا كان سيظهر متورطون جدد أو مفاجآت أخرى. بعد أن تأكد القاضي من أن السارقين هما 2 فقط دون وجود شخص ثالث متورط في الجريمة، جلس في مجلسه الأخير وأعلن قراره أمام الحاضرين. وقف الرجلان المتهمان في قاعة المحكمة، وقد بدا عليهما الندم والخوف من العقوبة التي تنتظرهما. نظر القاضي إليهما نظرة صارمة، ثم قال: بعد استكمال التحقيقات والتأكد من الأدلة واعترافكما الصريح بارتكاب الجريمة، قررت المحكمة الحكم على كل منكما بالسجن لمدة 5 سنوات مع الأعمال الشاقة، بالإضافة إلى إلزامكما بإعادة المسروقات كاملة وتعويض صاحبها عن الأضرار النفسية التي لحقت به. ساد الصمت في القاعة لحظات قبل أن ينفجر الناس بالتصفيق إعجابا بعدالة القاضي وذكائه في كشف الحقيقة دون ظلم أحد. شعر الرجل الفقير بالارتياح ودمعت عيناه وهو يشكر القاضي قائلا: لقد أعدت لي حقي وعادت لي الثقة بالعدالة. خرج الحراس بالسارقين من المحكمة، بينما ظل أهل المدينة يتحدثون عن دهاء القاضي وكيف استطاع كشف الجريمة بخطوات ذكية دون اللجوء إلى القوة أو التخويف. ومنذ ذلك اليوم أصبحت سمعة القاضي أكثر بروقا، وصار الناس يشعرون بالأمان في وجوده واعتبروه رمزا للحكمة والنزاهة. أما الرجل الفقير فقد عاد إلى حياته مطمئنا بعد أن استعاد ماله، وشعر أن العدالة تحققت بفضل قاض لم يترك مجالا للشك، وأظهر أن الذكاء والصبر هما سلاح الحق دائما. بعد أن كشف القاضي الحقيقة وأثبت أن السارقين هما 2 فقط، وقف في المحكمة ليعلن قراره النهائي. نظر إلى الحاضرين ثم قال بصوت هادئ لكن حازم: العدالة لا تتحقق بالعجلة بل بالصبر والحكمة. لقد تعمدت منح المتهمين الفرصة للاعتراف، وأعطيتهما الأوقات ليكشفا بأنفسهما حقيقة أفعالهما، ويوم بعد أن اعترفا وأعيدت المسروقات أصدرت حكمي بالسجن 5 سنوات لكل منهما، ليكون عبرة لكل من تسول له نفسه ارتكاب مثل هذه الجرائم. أغلقت القضية، لكن الحديث عنها لم يتوقف في أرجاء المدينة. أصبح الناس يروون قصتها كدليل على ذكاء القاضي وبراعته في كشف الأسرار دون استخدام العنف أو الإكراه. اجتمع أهل المدينة في الساحة العامة يشيدون بعدالة القاضي وحكمته، قائلين إنهم لم يشعروا بالأمان بهذا الطريق من قبل. كانوا يرون فيه رمزا للقوة الناعمة التي تعتمد على العقل بدلا من القوة الطاغية. أما الرجل الفقير فقد عاد إلى حياته متمتعا بشكره للقاضي الذي لم يخذله، وتعلم درسا في الحذر والثقة بحكماء المدينة. ومع مرور الأيام ظل اسم القاضي يتردد في أرجاء البلدة، ليس كحاكم فحسب، بل كرجل استخدم عقله في تحقيق العدل، وأثبت أن الذكاء والحكمة هما أعظم أسلحة العدالة. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد بإذن الله تعالى.